j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons expliquer la leçon le plus demandée, le discours rapporté. Et quand nous entendons ce titre, nous trouvons beaucoup de questions qui tournent dans notre cerveau, comme qu'est-ce que ça veut dire le discours rapporté? Et quand l'utilisons-nous? Et quel est le type de ce discours? Le discours rapporté, c'est-à-dire al-khitab al-manqoul. Et quand l'utilisons-nous? On parle de discours rapporté quand une personne rapporte les paroles d'une autre personne. Ça c'est-à-dire اننا كنستعملوا لو ديسكور رابورتي ملي كنبغيو نحكيو واحد القوله سمعناها من واحد الشخص لشخص اخر وهناك طريقتان باش نحكيو هذيك القوله كاين لو ديسكور ديريكت et le discours indirect. الفرق بينهم le discours direct la parole fille est rapportée telle qu'elle sans être modifiée. في le discours direct القوله كنحكيوها كيف ما سمعناها ما كنديروا عليها حتى تغيير وهذا ما يخالف le discours indirect لأن la parole fille n'est pas répétée telle qu'elle. Elle répète avec des modifications. Aussi, la parole est rapportée dans une proposition subordonnée. On ne trouve pas les signes de ponctuation. On ne trouvons aussi dans ce discours les tons verbaux qui changent et aussi les adjectifs possessifs qui changent et les pronoms personnels qui changent et ainsi de suite. Donc, هذا يعني أن le discours indirect, la parole فيه ما كنحكيوهاش كيف ما سمعناها كنحكيوها avec des modifications كنحكيوها ولكن كنديروا عليها تغييرات وهذوك التغييرات يكونوا عبر قواعد ماشي غير كنجيو كنديروا تغييرات وباش نقرب لكم الدرس اكثر غنعطيكم des exemples. ونبداو مع اول exemple. On a ici dans le discours direct elle me dit j'ai faim. هنا عندنا la phrase في le discours direct منقسمه لدو بارتي. La partie الأولى qui s'appelle la proposition introductive. وبالنسبة la partie الثانية كنسميوها le message. Et le verbe qui se trouve dans la partie 1 qui s'appelle le verbe introducteur. المطلوب هنايا هو أننا نديرو لهاد la phrase transfert من discours direct l'indirect. منين نبغيو نديرو ترانسفير ديال لا فراز من ديسكور ديريكت لانديريكت اول حاجه نديروها هو نعاودو نكتبوا هذيك لا بارتي 1 نكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي دائما في كاع لي زيكزيرسيس غتكتبوا هاد لا بارتي هي الاولى وما نغيروا فيها حتى حاجه. علاش؟ لان التغييرات ما تيكونوش في هاد لا بارتي هذه تيكونوا في لا بارتي الثانيه يعني تيكونوا في لو ميساج في هذيك لا فراز اللي كتكون اونتر دو غيمي. دابا غنكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون كيف ما هي elle me dit ونحبس. هنا هادوك لي دو بوين ولي غيمي كنحيدهم. هذه ثاني حاجه كنحيد هادوك لي دو بوين ولي غيمي. ابري ملي كنحيدهم ضروري خصني نعوضهم بواحد لو مو باش نقدر نربط ما بين لا بروبوزيسيون و لو ميساج. مي شنو هو هذاك لو مو اللي غنعوضهم به؟ باش نعرف ضروري خصني نمشي لهذيك لا فراز اللي كاينه اونتر دو غيمي ونعرف لو تيب ديالها. هنا هاد لا فراز اللي عندنا في الميساج لو تيب ديالها هي فراز ديكلاراتيف وفين ما تلقاو فراز ديكلاراتيف غديروا بلاصه لي دو بوين ولي غيمي كو. هذه ثاني حاجه. وثالث حاجه غنديروها هو اننا غنمشيو نشوفوا في ايناتون يعني في اي زمان غنصرفوا فيه هذا الفعل اللي كاين في الميساج باش نعرفوا غنرجعوا لو فيرب انترودكتور. هنا لو فيرب انترودكتور في ايناتون مصرف في لو بريزون والقاعده شنو كتقول هو انه فين ما نلقاو لو فيرب انترودكتور مصرف في لو بريزون الزمان ديال الفعل اللي غنلقاو في الميساج ما نغيروش نخليوه كيف ما هو. الا كان في البريزون نخليوه بريزون الا كان فيتور نخليه فيتور والا كان في الازمنه ديال الباسي نخليهم في الباسي. ولكن هذه القاعده عندها استثناء. شنو هو هذا الاستثناء هذا؟ هو انه من نلقاو مثلا لو فيرب انترودكتور مصرف في لو بريزون ونمشيو للفعل اللي كان في الميساج نلقاوه مصرف في الامبيراتيف. هنا واخا القاعده كتقول لنا الا كان عندنا لو فيرب انترودكتور مصرف في البريزون الزمن ديال الفعل اللي كان في الميساج ما نغيروش ولكن من نلقاو هنايا لامبيراتيف في الميساج غنغيروه ما غنخليوش في الامبيراتيف يعني ما نخليوش في الامر. ولكن هذا هو الاستثناء الوحيد. اما المباقي في الازمنه كلهم كيبقاو كيف ما هما شريطه ان الفيرب انترودكتور يكون مصرف ليا في لو بريزون. دونك هنا في هاد لوكا هادي عندنا لو فيرب انترودكتور مصرف في لو بريزون دونك مزيانه هادي. وغنمشيو للفعل اللي كاين في الميساج. هنا هاد لو فيرب كي سو تروف دون لو ميساج مصرف في لو بريزون دونك غيبقى في البريزون ما غنغيرش ليه الزمان ديالو. الحاجه الوحيده اللي نغير هنا هو لو برونون بيرسونيل. علاش؟ لانني الا غنعاود نحكي هذه القوله اللي سمعتها من هذا الشخص غنقول elle me dit قال لي جي فان انا جائع غنقول elle me dit qu'elle a faim. هو يعني غنستعمل غنحيد لو برونون بيرسونيل جو وغندير il. علاش؟ لانني غنهضر عليه هو دونك غنحيد سينو غيوليو عندي دو فوايل سو رونكونتر وهذا اذا ايرور غنحيدو هذيك وغنديرو apostrophe وغنديرو elle لو برونون بيرسونيل اللي كيخصو هو
نخلي le verbe نصرف le présent وغنصرفو في le troisième personne de singulier هو il موراه a في le verbe avoir au présent. donc غنمشي غنكمل وغنكتب fin كيف ما هي نسالي لا phrase ديالي بوضع نقطة. وبالنسبة لهاد les deux exemples concernant la phrase déclarative. هنا عندنا في le discours direct elle dit je vends ma voiture. هنا باش ندير transfert من discours direct l'indirect خاصني أول حاجة ندير هو نعاود نكتب هذيك la proposition introductive هي الأولى la partie الأولى كنعاود نكتبها elle dit بلاص les deux points و les guillemets شنو غندير que علاش لأن عندي هاد la phrase les entre deux guillemets qui se trouve dans le message phrase déclarative كدير que. ثالث حاجة شنو خاصني ندير خاصني نمشي نشوف le temps اللي مصرف فيه le verbe introducteur هنا مصرف le présent donc le verbe qui se trouve dans le message الزمان ديالو ما كيتغيرش كيبقى كيف ما هو يعني الزمان ديال le verbe اللي كاين في هذا الميساج هذا le verbe vendre ما كيتغيرش مصرف le présent غيبقى في le présent. donc الحاجة الوحيدة اللي كتغير هو le pronom personnel. elle dit قالت je vends ma voiture أنا أبيع سيارتي. دونك أنا إلا بغيت نعاود نحكي هاد القولة اللي سمعتها من عندها لشخص آخر غنقول ليه elle dit qu'elle. علاش غندير كال غنحيد جو وغندير كال حيت انا غنهضر عليها هي دونك غندير لو برونون ال ومنين غندير ال ضروري غنحيد هاد او الا غيبقاو ليا دو فويل سو رونكونط هذا ايت ان ايرور دونك غنديرو ابوستروف وغنكتبو ال الضمير ديالها هي ال دي كال فون ما فواتور غتولي سا فواتور علاش لانني كنهضر عليها هي كنهضر على السياره اللي ملكها هي دونك غنستعمل لادجيكتيف بوسيسيف سا voiture et je termine par un point. donc نمشيو le deuxième exemple elle dit je suis là قالت انا هنا دونك باش ندير لها ترانسفير من الديسكور ديريكت لانديريكت اول حاجه كنديروها كنكتبو هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي elle dit بلاص لي دو بوين ولا غيمي غندير كو علاش لان هاد لا فراز كي سو تروف دون لو ميساج فراز ديكلاراتيف دونك كندير كو بلاص جو غندير il علاش لانني كنهضر عليها هي دونك غندير apostrophe elle est là et je termine par un point. donc هذا فيما يخص la phrase déclarative. غنشوفوا une autre type de phrase la phrase interrogative. Et en ce qui concerne la phrase interrogative, je vais donner plusieurs exemples. Pour la première, on a dans le discours direct, elle me demande est-ce que tu vas mieux. Donc, أول حاجة كنديروها مني كنبغيو نديرو ترانسفير من الديسكور ديريكت لانديريكت اننا كنعاودو نكتبو هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي elle me demande كنكتبو elle me demande. بلاص لي دو بوين ولي غيمي شو غنديرو اول حاجه خاصنا نديروها هو اننا نمشيو نشوفوا لو تيب ديال لا فراز لان على حسابو غنشوفوا شنو غنديرو بلاص لي دو بوين ولي غيمي. هنا لو تيب ديال هاد لا فراز عندنا فراز انتروغاتيف. ملي كتكون عندي فراز انتروغاتيف خاصني نعرف واش هو كيستيون اوفيرت ولا كيستيون فيرمي. هنا est-ce que tu vas mieux elle me demande هي تسالني سالتني est-ce que tu vas mieux واش انا الحال ديالي دابا مزيان واش انا افضل est-ce que tu vas mieux donc هنا la réponse ديالي غيكون oui ou non. ملي كيكون عندي الجواب oui ou non كيتسمى هذا question fermée يعني سؤال مغلق. اما بالنسبه للنوع الاخر ديال الاسئله عندنا question ouverte يعني سؤال مفتوح يعني كنجاوب عليه بجمله دونك هنا الجواب غيكون par oui ou non. donc ملي كتكون عندي ملي كيكون عندي question fermée بلاص لي دو بوين ولي غيمي كندير si
وثالث حاجه خاصني نشوفها هو لو طون فيربال دو فيرب انتروديكتور. هنا لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون، دونك الزمان ديال الفعل اللي كاين في لو ميساج ما كيتغيرش، كيبقى كيف ما هو. الحاجه الوحيده اللي كتغير هو لو برونون بيرسونيل. هنا elle me demande، هي سالتني اسكو tu vas mieux، واش حالك افضل الان. دونك هنا الا بغيت انا نعاود نحكي هذه القوله اللي تقالت ليا من طرفها هي غنقول elle me demande si je vais mieux. بلاص tu vas غندير je vais لانني غنهضر على راسي. je vais mieux وغنسالي بوضع نقطه. هذا بالنسبه لكيستيون فيرمي. ودابا غنمشيو للنوع الثاني المسمى l'interrogative partiel ou bien question ouverte. On a dans le discours direct ici elle me demande où vas-tu. دونك اول حاجه خاصنا نديروها ملي نبغيو نديرو ترانسفير من ديسكور ديريكت لانديريكت هو اننا كنعاودو نكتبو هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي. elle me demande بلاص لي دو بوين ولي غيمي شنو غندير باش نعرف. خاصني ضروري نمشي نشوف لو تيب ديال لا فراز اللي كاينه اونتر دو غيمي. او فاتو دونك هاد لا فراز اللي عندنا اونتر دو غيمي فراز انتروغاتيف. ملي كنعرف عندي فراز انتروغاتيف خاصني نعرف واش هذاك الكيستيون اللي فيها واش هو كيستيون اوفيرت ولا كيستيون فيرمي. هنايا او فاتو اين تذهبين. دونك هنا من المعنى ديال او فاتو هي اين تذهبين. دونك هنا الجواب ديالي غيكون باغ اون فراز. داكشي علاش ما غنديروش سي بلاص لي دو بوين لي غيمي غيكون اوتر شونجمون. بالنسبه لي دو بوين لي غيمي غنحيدهم وغنكتب او كيف ما هي، ما غندير حتى شي شونجمون اخر. غنكتب او كيف ما هي. ابري بالنسبه لو فيرب خاصني نمشي نشوف باش نعرف واش غيكون عليه تغيير ولا لا. خاصني نرجع لو فيرب انتروديكتور. لو فيرب انتروديكتور الا مصرف في لو بريزون، دونك الزمان ديال الفعل اللي كاين في لو ميساج ما غاديش يتغير. اللي غيتغير فقط هو لو برونون بيرسونيل. بلاص تو غتولي je vais وغنسالي بوضع نقطه. دابا قبل ما نعطيكم لي زيكزامبل الاخرين غنعطيكم واحد لو طابلو فيه لي شونجمون ديال لي كيسيون ملي كنبغيو نديرو ترانسفير من ديسكور ديريكت لانديريكت. هنا عندنا في لو ديسكور ديريكت اسكو كتولي سي الا حولناها للديسكور انديريكت، و كيسكو كتولي سوكو الا حولناها للديسكور انديريكت. كو كتولي سوكو، و كيل، و كومبيان، و كون، و بوركوا، و او، و كومون نو شونجو با، كيبقاو كيف ما هما. الوحيده اللي كندير هو كنحيد هذوك لي دو بوين لي غيمي وكنرجع نعاود نكتبهم. ونمشيو دابا لي زوتر اكزامبل اللي كنت قلت لكم. و توجور كونسيرنون لا فراز انتروغاتيف. هنا في لو ديسكور ديريكت احمد مو دوموند كيسكو تو في. اول حاجه قلنا كنديروها هو كنعاودو نكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي. احمد مو دوموند بلاص لي دو بوين ولي غيمي شنو غندير. قلنا كنمشيو نشوفوا لو تيب دو فراز. هنا عندي هاد لا فراز انتروغاتيف. دونك ملي كتكون عندي فراز انتروغاتيف خاصني نعرف واش هي انتروغاتيف توتال ولا بارتيال، يعني واش عندي كيسيون اوفيرت ولا كيسيون فيرمي. هنا عندي كيسكو تو في. دونك احمد كيسولني انا شنو كندير. دونك هنايا الكيستيون هذا هو كيستيون اوفيرت. علاش؟ لانني انا غنجاوب على هاد الكيستيون ديالو باغ اون فراز. داكشي علاش بلاصه كيسكو كتولي سوكو كيف ما قلنا هنا في الطابلو. كيسكو كتولي سوكو، هنا غتولي سوكو. بالنسبه لو فيرب واش غيلحقوا شي شونجمون ما غنعرفوش حتى نرجعوا لو فيرب انتروديكتور. ها هو لو فيرب انتروديكتور فاين مصرف في لو بريزون. دونك الزمان ديال هذا الفعل هذا اللي كاين في الميساج غيبقى كيف ما هو. الحاجه الوحيده اللي كتغير هو لو برونون بيرسونيل. هنا بلاص تو في غتولي جو في. هذا المثال هذا عندنا في لو ديسكور ديريكت. il ne demande travaillerez-vous demain. اول حاجه قلنا كنديرو هو كنكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون، كنعاودو نكتبوا لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي. ثاني حاجه كنمشيو نشوفوا شنو غنديروا بلاصه لي دو بوين لي غيمي، وباش نعرفوا خاصنا نمشيو نشوفوا لو تيب ديال لا فراز لان شاك فراز عندها شونجمون خاص بها. هنا عندنا travaillerez-vous demain. دونك هنا عندي فراز انتروغاتيف.
دونك خاصني نعرف واش هذا كيستيون اوفرت ولا كيستيون فيرمي. هنا travaillerez-vous demain، هل ستعملون غدا؟ دونك هذا كيستيون فيرمي. علاش؟ لانني حنا غنجاوبوا عليه بوي او نو، واش غنخدم ولا لا. دونك هنا بلاصه لي دو بوين ولي كيمي غندير سي. دائما فيما نلقاو فراز انتروغاتيف والجواب على هذاك السؤال اللي فيها بوي او نو بلاصه لي دو بوين ولي كيمي كندير سي. بالنسبه لو طون فيربال غنرجعوا باش نعرفوا واش غنشونجيو ولا لا. غنرجعوا لو فيرب انتروديكتور. لو فيرب انتروديكتور هنا عندي او بريزون، دونك الزمان ديال الفعل اللي كاين في لو ميساج ما غاديش يتغير. الحاجه الوحيده اللي كتغير هو لو برونون بيرسونيل او بيان لو سوجي. غنرجعوا لو سوجي هو الاول او بيان لو برونون هو الاول، عاد من موراه لو فيرب. هذه اول حاجه. ثاني حاجه بلاصه فو غتولي نو، غندير نو travaillerons demain. علاش هنا ما غيرتش دوما خليتها كيف ما هي؟ لانه عندي انا لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون، ومني تيكون عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون الزمان ديال الفعل اللي كاين في الميساج ما كيتغيرش، وحتى لي زاد فيرب دو طون ما كيتغيروش. امتى كيتغير الزمان اللي كاين في الميساج او لي زاد فيرب دو طون؟ كيتغيروا مني كيكون عندي لو فيرب انتروديكتور في لو باسي. نيمبورط كيل باسي كانوا فيه كيتغير دائما هاد لو فيرب الزمان ديالو، وكيتغير اوسي لي زاد فيرب دو طون. ولكن ملي تيكون عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون الزمان ديال الفعل اللي كاين في الميساج ما كيتغيرش، وحتى لي زاد فيرب دو طون ما كيتغيرش. ما كيتغيروش اللي كيتغيروا هما لي برونون بيرسونيل ولي زادجيكتيف بوسيسيف. هادوك لي مون اللي كنديروا بلاصه لي دو بوين ولي كيمي ملي كنديروا ترانسفير من ديسكور ديريكت لانديريكت. هنا عندنا elle me demande depuis quand dors-tu. في لو ديسكور ديريكت المطلوب هو اننا نديروا لي ترانسفير للديسكور انديريكت. اول حاجه قلنا كنديروا هو كنعاودوا نكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف elle me demande. بلاصه لي دو بوين لي كيمي شنو غندير؟ قلنا كنمشيو نشوفوا لو تيب ديال لا فراز. هنا هاد لا فراز عندي فراز انتروغاتيف. دونك ملي كتكون عندي فراز انتروغاتيف خاصني نعرف واش هذا كيسيون اوفرت او بيان كيسيون فيرمي. هنا عندي كيسيون اوفرت. بلاصه لي دو بوين لي كيمي شنو غندير؟ قلنا ملي كتكون عندي كون كيف ما عطيتكم في الطابلو غنرجعوا ليه، ملي كتكون عندي كال كومبيان كون بوركوا او كومون هنا نو شونجو با كيبقاو كيف ما هما، كنحيدو غير لي دو بوين لي كيمي وكنعاودو نكتبوهم. اش غنديرو دابا؟ غنحيدو لي دو بوين لي كيمي وغنديرو دوبي كون. نمشيو دابا لو فيرب. هنا عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون، دونك الزمان ديال الفعل اللي كاين في لو ميساج ما غاديش يتغير، غيبقى كيف ما هو. تولي بلاصه tu dors je dors. علاش؟ حيت غنولي كنهضر على راسي الا حكيت هاد القوله لشخص اخر. نمشيو للمثال الاخير concernant la phrase interrogative. هنا عندنا في لو ديسكور ديريكت elle lui demande viendront-elles demain. اول حاجه قلنا كنديروها ملي كنبغيو نديرو الترانسفير كنعاودو نكتبو هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي. ثاني حاجه كنديروها هو كنشوفو هاد لا فراز شنو هو لو تيب ديالها. لي اونتر دو غيمي طبعا هنا viendront-elles demain هادي فراز انتروغاتيف. ومني كتكون عندي فراز انتروغاتيف خاصني نعرف واش هذاك الكاستيون واش هو كاستيون اوفرت ولا كاستيون فيرمي. عندنا هنايا سالهم viendront-elles demain. الا بغينا نتراديو هاد لا فراز هادي اونغاب هل ستاتون غدا؟ دونك هنايا لا ريبونس ديالهم غيكون par oui ou non. داكشي علاش بلاصه لي دو بوين ولي كيمي غندير سي. هنايا درنا سي كنقلبوا هاد حيت عندي هنا لانفيرسيون ديال الفيرب بما انه عندي كاستيون. ملي كنرجع الجمله لاصلها الخبري كندير لو سوجي هو الاول عاد من موراه لو فيرب كيف ما درت هنا. elle lui demande celles viendront. علاش هنا ما شونجيتش لو طون فيربال ديال الفعل اللي كان في لو ميساج؟ لانه انا عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون، وملي تيكون عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون الزمان ديال الفعل اللي تيكون في الميساج ما كيتغيرش، ودوما كتبقى هي ما كتغير حتى كيكون عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو باسي. ودابا غنمشيو للنوع الثالث وهي الجمله الامريه اللي هي بطبيعه الحال عندها شونجمون خاص بها. كما سبق لي وقلت لكم بلي هي الاستثناء الوحيد على القاعده ديال انه من تيكون عندي لو فيرب انتروديكتور مصرف في لو بريزون الزمان ديال الفعل اللي تيكون في الميساج كيبقى كيف ما هو. لهنا في الامبيراتيف كيتغير. الحاجه اللي كتغير بلاصه لي دو بوين ولي كيمي دو بلس لانفينيتيف ديال الفيرب المطلوب منا. هنا عندنا في لو بروميير اكزامبل
le discours direct, elle me demande fais tes exercices. هنا اول حاجه قلنا كنديروها ملي كنبغيو نديرو ترانسفير كنكتبوا هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي elle me demande بلاص لي دو بوين ولي كيمي شنو غندير دو وفي غتولي فار يعني غنرجع للفعل الاصل ديالو مي تي زيكزارسيس غتولي مي زيكزارسيس. علاش؟ لانه في الاول elle me demande هي قالت لي انا قومي بالتمارين ديالك في تي زيكزارسيس. انا اللي بغيت نعاود نحكي هذا القول لشخص اخر غنقول ليه elle me demande قالت لي دو فير مي زيكزارسيس ندير التمارين ديالي. هذا هو المعنى وكنسالي بوضع نقطه. وبالنسبه لليكزامبل الاخير اللي غنعطيكم في هاد لا فيديو عندنا في لو ديسكور ديريكت elle lui dit باغ. هنا لا بغينا نديرو ليه ترانسفير من ديسكور ديريكت لانديريكت قلنا الحاجه كنديروها هو كنعاودو نكتبو هذيك لا بروبوزيسيون انترودكتيف كيف ما هي elle lui dit بلاص لي دو بوين ولي كيمي قلنا كنديرو دو وكان با غنردوها بارتي غنرجعوها للاصل ديالها حيت القاعده كتقول هكا. وكان هذا هو الشرح ديال البارتي الاولى من درس لو ديسكور رابورتي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا وتكونوا عرفتوا كيفاش ديروا ترانسفير ديال لا فراز من ديسكور ديريكت لانديريكت، كيفاش تتعاملوا مع لي برونون بيرسونيل اوسي كيفاش تتعاملوا مع لي زادجيكتيف بوسيسيف. ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو المجي اللي غنشرح لكم فيه كيفاش تتعاملوا مع لي شونجمون دي طون فيربال واوسي مع لي زادفيرب دو طون. Au revoir, à la prochaine.